السلام عليكم الحباب ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين. عليه الصلاة والسلام حبيبي يا رسول الله. المهم الحباب ديالنا، نزيد معكم ان شاء الله واحد الطاجين كيجي رائع ولذيذ بزاف وسخون في هذا البرد، كيجي رائع بالخضار، يا سلام يا سلام، كيجي لذيذ بزاف. المهم ما تنساوش من like ومن abonner وتعليق زوين، بارطاجيو مع الحباب ديالكم. شفنا الفيديو من الاول لاخر، الله يرحم لكم الوالدين ويسهل امركم يا ربي ويعطيكم داكشي اللي كتمناو في خاطركم. وشكرا لكم بزاف الحباب ديالنا داخل الوطن وخارج الوطن، الله يسهل عليكم يا ربي ويرحم لكم الوالدين. وهادشي اللي كاين الحباب ديالنا، الطاجين كيجي رائع ولذيذ بالخضار والدجاج، كيجي يا سلام يا سلام، والمريقه ديالو كتجي خاثره بلبيه وزويونه. المهم تابعوا. المهم الحباب ديالنا، نبداو معكم المقادير بساط ساهلين: شوية دجاج، ضامه البنه، ضامه الزعفران، شوية المطيشه، شوية الزيتون، شوية الثومه، شوية ديال القزبر معدنوس، شوية دجاج. المهم داكشي بسيط على جوج، قدر جوج ديال الناس حتى ثلاثة. المهم شوية دجاج، شوية البطاطا، شوية الدنجال، شوية ديال الدجاج نحكو عليه واحد التويمه، غسلنا بطبيعة الحال الحامض، حكيت عليه الحامض مزيان، خليته معاه وخليته تقطر. ودابا غندير معاه شوية ديال الثومه. مقادير بساط، وحنا كنشاركو معكم وداكشي، وكنشاركو معكم على حساب المبتدئين وصافي. كلشي تبارك الله كيعرف يطيب، كلشي ما شاء الله عليهم. قدامة الزعفران، قدامة البنه، الثومه حكيتها حتى هي، غادي نحك الضامه ديال الزعفران. شوية شوية، ما كنكثرش بزاف، شوية. عندي شوية القزبر معدنوس مقطعين، البصله حتى هي غادي نقطعها، نقطعها رقيقه. حتى هي كتطلق المذاق ديالها مع الدجاج، كتلدو ملي كتقطع هكا رقيقه ولا كتحك وصافي. غنخلط هادشي مزيان وندخلو مع ديك الطريف ديال الدجاج مزيان. واخا غير شوية كنلقموه ونقادوه بطبيعة الحال باش كيجي لذيذ، كيجي لذيذ وبنين، ضروري نقادوه. ودابا غادي ان شاء الله الطاجين غادي نقطع بطاطا هكا بهذا الشكل، وطاجين خفيف ظريف وزوين وسخون، كيكون سخون دابا في البرد، الطاجين زويون كيكون سخون في البرد. عندك الطاجين وعندك الحريره وعندك الكسكسو، الرفيسه، كاع الحويجات كيكونوا سخان في البرد زوينين، ماشي بحال الصيف. الصيف كتبغيها عصير، شي حاجة خفيفة، شليضه وهادي، ولكن دابا مع البرد ضروري هادشي. وغادي نحك هذيك البصله، نص ديال البصله، المهم البطاطا حتى هي غنشرب لها باش تجي لذيذة وبنينه. الطريفات ديال البصله غادي نحيدهم، ما غاديش نرميهم، غنجمعهم غادي نديرهم في moulinex نطحنهم. واحد الطريف ديال المطيشه حتى هو غادي نحكو. غادي نحكو واحد التويمه حتى هي. الحباب ديالي اللي وصل معايا هنا ما ينساش من like، واحد التويمه صغيرة حتى هي نحكها. عندي الدنجاله حتى هي غادي نقطعها كطريفات. مقطعه هكا، المهم بحال مثلثات صغار. درت الزيت دابا، ممكن نخلط داكشي مزيان باش يدخل مع بعضياتو، تماسج يعني يدخل مع بعضياتو. ديك البصيله وداكشي اللي كان مع الدجاج كنت حتى نديرها. المهم حيدت خويت ديك الشرموله اللي كانت مع الدجاج، المهم فيها الثومه، فيها ضامه البنه، فيها العطريه. صافي غادي نخلط هكا. ضروري الخضرتين نشرملوها كتجي زوينة ملي كتكون مخلطه مع العطريه. واحد شوية ديال ضامه البنه. صافي بعد ما قديت الطاجين درتو فوق البوطه، قديتو بهذا الشكل. درت واحد الفلفله حمراء، كان عندي واحد الفلفله صغيرة حمراء درتها. دابا غندير طريفات ديال الحامض مصير اللي شاركت معاكم، اللي رقدتو معاكم ولكن في واحد الفيديو. طاب. دابا راه ما كنستغناش عليه في الطويجنات، ضروري كنديرو، كيجي زوين، كيلذ الطويجنات. وكيجي زوين صايب على اليد، ماشي بحال كيتباع كيبيعو غالي وكيكون مالح، يعني هكا زوين. واخا كتغسليه كيبقى فيه الملح بزاف. هذا ديال الدار زوين كيكون لذيذ. طريقه سهلة ماشي شي حاجة كثيرة. دابا خصني ناخذ وندير عاوتاني واحد نرقد عاوتاني واحد اخر باش ما يجي فين نكمل عندي هذا تيكون الاخر وجد. درت شوية الزيتون حتى هو وصافي. درتو فوق البوطه وسديت عليه، خليته كيطيب. ها هو دابا كيطبخ. يا سلام يا سلام على الطاجين رائع ولذيذ. المريقه ديالي جات خاطره وزوينه، جات معلكه. والدجاج تا هو طاب. هادشي اللي كاين الحباب ديالنا. المهم متنساوناش من like، من abonner، وتعليق زوينين، بارطاجيو مع الحباب ديالكم. وشكرا لكم، الله يحفظكم يا رب. شكرا لكم بزاف الحباب ديالنا. المهم الطواجنات كيكونوا سخان زوينين في البرد. ممكن نشاركوا معكم اي حاجة كنديروها في الايام اليوميات ديالنا. وشكرا لكم بزاف، كنشكركم كاع اللي كيدخل عندي وكاع اللي كيدير لي abonner وكيشوف لي الفيديوهات ديالي، كيدير لي تعليق، كيدير لي like. كنشكركم، الله يرحم لكم الوالدين والله يسهل امركم يا ربي، الله يعطيكم داكشي كتمناو في خاطركم. وشكرا لكم جميع المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن، وشكرا لكم بزاف بزاف، الله يحفظكم يا ربي.